علاوي، شو تحب اجيب لك تشرب شيء؟ هذا شنو هذا العصير بالباب هذا؟ علاوي، لا تدق باب، كنت تفتحه وتفوت. طبعا مستهدفني انت، وين ما اروح بالتلفزيون هنا تريد ترجع الناس على المقاطع مالت القديمه، مو؟ هاي ليش عد شنو معناتها؟ ابو فتيان غير اموت عليك اني والله ابو فتيان. ترى يحبك والله العظيم. والله يحبك. العظيم احبك. إيه، اخذ من الجديد يا اخي. ابو فتيان، انا شكو حكاية اقولها مسؤول عليها، انا شو اللي علاقه؟ المخرج قال لي. حلو. بدلت؟ حلو حلو. بدلت عليه؟ انت ما شفته شلون صار عصبي دحله وياه. يعني استاذ رائد ترى حبيبي. والله يحبك، يعني حافظ كل قصايدك. اي والله. كل ابياتك حافظه. زين، ليش ما ياخذ من جديد؟ ليش يرجع على القديم؟ انطي بس جديد. اقرا لك. انطي جديد. بولاية البطيخ قالوا لي موجود. إيه. قلت انا ابو فتيان لازم اشوفه. شكرا والله العظيم. بس على شنو شكرا؟ هذا البيت تريد الك. تشوفني غير؟ لا، البيت الك هذا، لا هذا تنكره. البيت؟ إيه. انا انتقل بالقافيه مرتين بالدارمي؟ لك انت ما تستحي؟ شلون تخلي ولد ينتقل بالقافيه مرتين؟ يعني هسه انا شنو مسوي شيء عيب؟ ما اعرف. انت شاعر؟ لا. تسأله، لا عاد شوف شنو الموضوع. اقول لك صدق، يعني شنو هذا انتقل بالقافيه مرتين؟ شو يصير يعني؟ شنو السالفة؟ انت مخرج تعرف، هو دارمي بي بس قافيتين، شنو كل قافية شكل؟ الناس شو تقول علي؟ هذا الدارمي مالتي؟ ترى زايدة من قلت لك عندك. يريد يسقطنا، انا قلت لك يريد يسقطنا. ممكن نسد الموضوع، ممكن والله نسد. ترى هو الدارمي قافيتين وبطل عصير، وتفضل يا من الاستوديو استاذ، تفضل.